الصين تغرق المغرب باستثمارات ضخمة واستثنائية، خاصة وأن العرض الاقتصادي المغربي يغري الاستثمارات الصينية، وهذا ظاهر جليا بعد منتدى التعاون الصيني الإفريقي، والذي بموجبه تم الإعلان عن عدة استثمارات صينية وازنة في الدولة المغربية. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. في قمة منتدى التعاون الصيني الإفريقي 2024 التي نظمت في بكين بين 4 و6 من شتنبر الحالي، لم يبصم المغرب فقط على حضور دبلوماسي وازن كبلد رائد قاريا، بل حضر أيضا بقوة العرض المغربي في مجالات اقتصادية واعدة للتعاون بين الرباط وبكين، خاصة في قطاعات السيارات والطاقة والرقائق الإلكترونية النانومترية التي تفتح شهية التنين الصيني نحو مزيد من الاستثمارات بالمملكة المغربية. وبناء عليه، ما هي أهم الشركات الصينية التي قررت الاستثمار في المغرب؟ وما هي القطاعات الاستثنائية التي تنوي توطينها بالمملكة المغربية؟ ولماذا تركز الصين استثماراتها التكنولوجية المعقدة بالمغرب؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلاس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث شهد منتدى التعاون الصيني الإفريقي في بكين إعلان شركة CMEC الصينية المتخصصة في تصنيع أشباه الموصلات، والتي تمكنت مؤخرا من إنتاج رقاقات إلكترونية بحجم 7 نانومتر، والتي تعتبر الأكثر تقدما. وبفضلها نجحت هذه الشركة في كسر الحظر الأمريكي لتصدير هذه الرقائق إلى الصين، والتزمت بأنها ستفتح مصنعا لها في طنجة لمواكبة الاستثمارات الصناعية الصينية في المغرب وإفريقيا عموما، خصوصا وأن شركة BYD الصينية للسيارات الكهربائية بدأت تنتشر في العالم، ومن المرجح أن تكون المغرب إحدى وجهات هذه الشركة لتصنيع سياراتها الكهربائية في المملكة. مع العلم، تمكنت شركة BYD من أن تكون أكبر مصنع للسيارات الكهربائية في العالم، وتجاوزت شركة تسلا الأمريكية في هذا المجال من حيث عدد المبيعات خلال النصف الأول من سنة 2024. وتعتبر شركة SMES واحدة كذلك من عمالقة مصنعي الرقاقات وأشباه الموصلات في العالم. وأعلنت مؤخرا أنها استثمرت 12 مليار دولار لتشييد مصنع لها في شانغهاي، وهو الأكثر تطورا من حيث تقنيات التصنيع في العالم بأسره. وحجم أصول هذه الشركة لسنة 2023 قارب 48 مليار دولار، وإيراداتها السنوية تفوق 6 مليار دولار، وهي تتجاوز إيرادات دولة مثل دولة موريتانيا. ومن ميزات شركة SMEC أنها تعمل في قطاع حساس للغاية. تخيلوا معي أن السفن والطائرات والسيارات والهواتف والحواسيب وغيرها من المعدات الإلكترونية تعمل برقائق أشباه الموصلات، وكلما كانت هذه الرقاقات أصغر كلما كانت أكثر تطورا وفاعلية. وجلبها للمغرب سينعش صناعة السيارات والطائرات والإلكترونيات عموما، وهذا المصنع مكسب كبير للمغاربة، وسوف تعرفون قيمته في الأشهر القادمة، لأنه سيشجع عشرات الشركات الصينية الكبرى للانتصاب في المغرب. فتخيلوا معي أن المغرب تمكن من توطين صناعة أشباه الموصلات عالية التقنية، ومن المؤكد في الأشهر القادمة افتتاح أكبر مصانع لبطاريات السيارات الكهربائية في المملكة بعد الصفقة الضخمة التي تم إبرامها مع شركة غوشن هاي تيك الصينية كذلك بصفقة تجاوزت 6 مليار دولار. ضف إلى ذلك عشرات الشركات المنتصبة في المغرب والتي تنتج قطاع السيارات.
وكما نجد شركات ضخمة لصناعة السيارات المغربية مثل رونو، نجد كذلك شركات أخرى، وهذا ما يجعل المغرب يمتلك خبرة كافية ويد عاملة مهارة ذات كلفة منخفضة، إضافة إلى توطين تكنولوجيا عالية مثل صناعة البطاريات الكهربائية والرقاقات الإلكترونية، وهذا يجعل المغرب بلد الأحلام لأهم شركات تصنيع السيارات. وبطبيعة الحال لا نتكلم عن الموانئ المغربية المتقدمة ولا البنية التحتية ذات الجودة العالية ولا التسهيلات القانونية لانتصاب الشركات ولا حتى الموقع الاستراتيجي للمغرب الذي دائما يجلب لها العديد من الاستثمارات. وبمناسبة الشركات الصينية العملاقة، فلقد فازت الشركة الصينية شاينا رالوي نيو 4 إنيرجينج بعقد تنفيذ المرحلة الأولى من مشروع توسعة الخط السريع الرابط بين القنيطرة ومراكش، وبذلك تم إعطاء إشارة الانطلاق لأعمال الهندسة المدنية لمشروع تمديد خط القطار فائق السرعة LGV الذي يربط المدينتين، وتقدر قيمة العقد ب 3.4 مليار درهم، حيث تقدمت الشركة الصينية بأقل عرض في المناقصة التي نظمها المكتب الوطني للسكك الحديدية، وكان عرض الشركة الصينية أقل تكلفة مقارنة بالعروض المقدمة من تحالفات عدة. فمثلا قدمت شركة ستام الفرنسية مبلغا قدره 4.1 مليار درهم، وهو أعلى ب700 مليون درهم عن عرض الشركة الصينية. حتى شركة هيونداي روتام قدمت عرضا أعلى ب800 مليون درهم عن الشركة الصينية التي فازت بالمناقصة. وتعد شركة CRES 4 الذراع الهندسي للمجموعة الصينية العملاقة CRRS الرائدة عالميا في تصنيع معدات السكك الحديدية، فيما تمتد شبكة مشاريع المجموعة إلى أكثر من 116 دولة، ابتداء من الولايات المتحدة وصولا إلى الهند، مما يجعلها شريكا موثوقا في العديد من المشاريع الضخمة حول العالم. ويشمل مشروع القطار فائق السرعة شبكة متكاملة تضم خطا جديدا عالي السرعة يربط بين القنيطرة ومراكش، بالإضافة إلى محطات حديثة ووصولات تربط الخط الجديد بالشبكة الحالية، وتحسينات على الخط الكلاسيكي فضلا عن مرافق الصيانة والتشغيل. وسيتبع القطار فائق السرعة مسارا محددا يبدأ من قاعدة الصيانة بالقنيطرة مرورا بمحطات رئيسية مثل نفق الرباط، عين عتيق ووزناتة، وصولا إلى محطة النواصر الجديدة قبل الوصول إلى مراكش. الجدير بالذكر أن الشركة الفرنسية إيجي سرالي فازت قبل أسابيع بعقد المناقصة الذي أطلقه المكتب الوطني للسكك الحديدية الخاص بالدعم الفني لإدارة مشروع تمديد خط القطار السريع بين القنيطرة ومراكش، وذلك في إطار شراكة تجمع بين شركة إيجيس وسيسترا الفرنسية والمكتب المغربي نوفاك. وحسب ما أوضحته مجلة أفريك انتليجنس الفرنسية، فإن القيمة المالية لهذه الصفقة بلغت 1,385 مليون درهم. وفوز هذه الشركات الصينية يأتي ضمن تطور غير مسبوق لنمو المعاملات التجارية بين الصين والمغرب، والتي وصلت مؤخرا إلى أزيد من 7 مليار دولار، كما أن الصين تعتبر اليوم الشريك التجاري الثالث على مستوى العالمي للمغرب. فالصادرات المغربية بين سنتي 2021 و 2022 كانت قد ارتفعت بنسبة وصلت إلى 52%. لكن تصريحات المسؤولين المغاربة الذين شكلوا الوفد المغربي في قمة فوكاك، خاصة ما أدلى به الوزير المكلف بالاستثمار، تفتح آفاقا لتضخيم هذه المعاملات بشكل سريع، خاصة وأن المغرب اليوم يعتبر من الدول الإفريقية القليلة الرائدة في الطاقة المتجددة وخاصة في الطاقة الشمسية، حيث يبقى الأول على المستوى الإفريقي مع الأخذ بعين الاعتبار الهيدروجين الأخضر وآفاقه الكبيرة في هذا المجال. حيث أكدت المفوضية الأوروبية المكلفة بإعادة الإعمار والتنمية أن المغرب من بين الدول الأربعة التي سوف تتمكن من الحصول على الهيدروجين بتكلفة أقل، وهذا حسب تقرير منظمة الطاقة أرينا التي تتوقع أن ينتج المغرب تقريبا 40% من الهيدروجين الأخضر على مستوى العالم. وهذا حقيقة
رقم ضخم. وحسب رئيس المركز الإفريقي للدراسات الاستراتيجية والرقمنة، فالمغرب كان صريحا عندما قال أننا نضع إمكانياتنا في خدمة إفريقيا خاصة دول غرب الساحل. وبالتالي التقطت الصين اليوم هذه الإشارة بشكل إيجابي، وأيقنت أن علاقتها مع دول كل غرب أفريقيا لن تكون متينة دون الانطلاق من المملكة المغربية، لأن المغرب يعتبر اليوم البوابة الحقيقية للولوج إلى أفريقيا، ليس فقط لموقعه الاستراتيجي الرابط بين المتوسط والأطلسي والعمق الإفريقي وأوروبا، ولكن لما يتوفر عليه من طرق سريعة وسيارة مع بنية موانئ مهمة لوجستيك، أبرزها ميناء الداخل الأطلس الذي هو في إطار الإنشاء حاليا مع دوره الاستراتيجي المرتقب، إلى جانب ميناء طنجة المتوسط وميناء الناظور الذي يسهل العبور من طنجة نحو جميع دول العالم بأقل وقت. كما أن المبادرة الأطلسية لربط دول الحبيسة مثل النيجر ومالي وبوركينا فاسو بالمحيط الأطلسي تحتاج إلى شركات ضخمة قادرة على بناء هذا الطريق بكلفة معقولة وبجودة عالية وفي توقيت قليل. شأنه شأن مشروع ربط أنبوب الغاز النيجيري المغربي، وهذا جيد ومهم للصينيين لأن شركاتهم تبحث عن هذه المشاريع للاستثمار فيها لأن عوائدها المالية مضمونة، وهنا تتحقق معادلة رابح رابح. بالتالي هنالك وعي مغربي بحجم الشركات الصينية المتنامية ودينامية مبادلاتها، خاصة وأن حجم ما تستثمره الصين في أفريقيا سيزيد ب50 مليار دولار في ال3 سنوات القادمة وفق ما تم استخلاصه من هذا المنتدى. كل هذا قد يدفع بكين لتصبح الشريك الثاني للرباط. بالتالي إن مستوى العلاقات الثنائية الحالية بين الصين والمغرب ليس وليد اللحظة، بل هو نتيجة تراكمات لانخراط المغرب في مبادرة الحزام والطريق، وقبلها مخرجات الزيارة الملكية التاريخية إلى الصين في عام 2016، والتي عادت بالأثر الاقتصادي الذي فتح آفاقا جديدة أمام الصينيين للاستثمار في المغرب. كما أن المنتدى الصيني الأفريقي ركز على بناء المشاريع الاستراتيجية وتسريع الأوراش، خاصة أخص بالذكر إشكالية التنقل الكهربائي التي ستحل مشاكل الربط بين المدن الكبرى المغربية، ومسألة الماء التي تحتاج تمويلات ضخمة يمكن للمغرب أن يوفرها عبر ما أعلنه الرئيس الصيني ضمن 50 مليار دولار أمام القادة الأفارقة. كما ستخلق الصين فرص شغل كبيرة للمغاربة هم بحاجة إليها في السنوات القادمة، في ظل عمل الحكومة على إنجاح التزاماتها خلال النصف الثاني من ولايتها. ومثال ذلك مشروع الصيني للنسيج، والذي يمكنه خلق أكثر من 1000 منصب شغل مباشر بالمغرب. كما تعتزم مجموعة هويو الصينية استثمار 200 مليار درهم في الصحراء لتصنيع مكونات البطاريات الكهربائية، وهذا سيخلق أكثر من 13,000 فرصة عمل دائمة، مع إنشاء مركز متكامل لإنتاج البطاريات لتلبية 30% من متطلبات السوق المغربية والأوروبية والأمريكية. وفي 29 مارس 2024 تم التوقيع على اتفاقية استثمار بقيمة 3 مليار درهم بين الحكومة المغربية وشركة باتر نيو ماتيريال جروب التي تهدف إلى إقامة وحدة صناعية لإنتاج الأقطاب الكهربائية السالبة كاثود، والتي تعتبر مكونا أساسيا لبطاريات السيارات الكهربائية، حيث يرتقب أن يساهم هذا المشروع الاستراتيجي في خلق حوالي 2500 فرصة عمل. وهنالك العشرات من المشاريع الأخرى التي تقوم الشركات الصينية الآن بإنجازها في المغرب في المملكة المغربية، والتي من المرتقب أن تشغل عشرات الآلاف من المغاربة. ولضيق وقت الحلقة اقتصرت على هذه المشاريع. وهذه الاستثمارات الصينية تأتي بعد أن تم التضييق على الشركات الصينية المنتجة للسيارات الكهربائية، حيث قامت أغلب البلدان الأوروبية وأمريكا برفع الأداءات الجمركية لتبلغ ضعف سعر السيارة أصلا. وبما أن المملكة المغربية لديها 54 اتفاقية تجارة حرة تتيح لمنتجاتها الوصول إلى أسواق يقدر إجمالي عدد مستهلكيها بأكثر من مليار نسمة، خاصة الاتحاد الأوروبي وأمريكا، فهذا عامل مهم في دعم تدفق الاستثمارات الأجنبية المباشرة
ومن ضمنها الصينية، وهذا بحسب علي صدقي المدير العام للوكالة المغربية لتنمية الاستثمارات والصادرات والهيئة الحكومية المعنية بجذب الاستثمار إلى البلاد. وأبرز اتفاقية تبادل حر لدى المغرب هي تلك الموقعة مع الولايات المتحدة الأمريكية، والتي وصفها تورستن لارس الرئيس التنفيذي لشركة CNGR يوروب لصحيفة فاينانشال تايم في سبتمبر بأنها تمثل نقطة جذب للمنتجين الصينيين الراغبين بالتصدير إلى الولايات المتحدة وأوروبا في ظل السياسات الحمائية الجديدة، حيث تمكنت صناعة السيارات في المغرب من بناء منظومة متكاملة تضم أكثر من 260 مصنعا، مع اتجاه مضطرد نحو السيارات الكهربائية، حيث يتم حاليا إنتاج حوالي 50,000 سيارة كهربائية سنويا. وتشهد السيارات التي أصبحت القطاع التصديري الأول في المغرب نموا سنويا بنحو 10%. وأفصح وزير الصناعة والتجارة المغربي أن بلاده كانت قبل عامين في المرتبة الثالثة من حيث التنافسية المتعلقة بالأسعار بعد الهند والصين في صناعة السيارات، لكن هذا العام أصبحت في المرتبة الأولى، مؤكدا أن ذلك يجذب المستثمرين من كافة أنحاء العالم. كما يمثل السوق الصيني سوقا ضخما للفاعلين المغاربة في قطاع السياحة، حيث يسافر أكثر من 100 مليون صيني سنويا حول العالم بغرض السياحة، وهذا على أقل تقدير، وهو أضخم سوق سياحي في العالم. وإذا استهدف المغرب 2% فقط من هذا السوق، سيحظى باستقبال أكثر من 2 مليون صيني، وهذا سيساهم في تحقيق بلوغ رقم 20 مليون سائح بحلول سنة 2030، وهذا سيرفع بدوره مداخيل السياحية للمملكة المغربية ويساهم في تنشيط العجلة الاقتصادية في البلاد. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فلا تبخلوا علينا بالاشتراك، وكالعادة موعدنا كل يوم خميس وأحد على 5:00 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.